السلام عليكم شباب، نهاية اسبوع موفقة. بصحتكم. اول حاجة ال profit اللي درنا هاد la semaine، و thank you اي واحد كان معنا في les lives ديالنا في يوتيوب. بالصحة ديالكم هاد ال profit. على اين ندوزو نشرحو حصيلة الاسبوع، نشوفو les trades اللي خدينا وال data اللي عندنا في هاد الاسبوع هذا. اول حاجة خدينا 6 les trades، 4 رباح وحدة خسارة وحدة break even. بالنسبة لل win rate كان عندنا 80%. profit ديال هاد la semaine هو 7.5%، درنا 7.5%. من كنتي غير كتريسكي غير 1% غدير 7.5%. ال average ال RR ديالنا هو 1.2. احسن نهار كان عندنا هو نهار الخميس، درنا زايد 5.5%، واخير نهار عندنا كان هو نهار يوم الاربعاء. دابا ندوزو نشرحو les trades ديالنا. بداية اليوم الاثنين خدينا trade وحدة في ال sell في GBPUSD، كانت trade top، ربحنا فيها 2%، ريسكينا 1% ديالها. شوفو ال trade ديالنا وكيفاش خديناها. اول شيء كانت la tendance ديال ال market downtrend، كما كنشوفو كانت la tendance ديالو ال sell. كان عندنا واحد trend line اللي هو هذا في الساعة، تكاسا لينا، وصل ليه واحد ال order block. راني confirmation الاولانية engulfing ب les bougies، دخلت معاه، تقرب لي TP 1، رجع لي point d'entrée، عاودنا confirmation واحدة اخرى وعززت position، وخرجنا في هاد الرباح هذا 1 to 2، trade زوينة. اما بالنسبة للصفقة الثانية كانت عندنا يوم الثلاثاء في ال oil، US oil، بترول اللي هي ديال الشبيبة، ربحنا فيها 1%. كما كتشوفو ال trade عطاتنا 1 to، ال RR ديالنا، يعني كنا مسيبلين liquidité l'Asie. كما كتشوف وصل لي واحد l'order block، عطاني confirmation ب les bougies، دخلت مع buy، وصل لي TP 2. وانا يعني كيفاش ربحت غير 1% في ال position، واخا كنت مريسكي 1%، وخا وصل لي TP 2 خرجت TP 1. هو الطريقة ديال ال money management ديالي، كما كتعرفو بانني ديما كنبقى تابع ال market بداكشي اللي مريسكي. exemple اللي كانش انا مريسكي 1% كنبقى تابع ال marché يعني ب1%. كان price في كيكون point d'entrée، انا كيكون stop loss ديالي يعني هي هادي. une fois price كيوصل ليا TP 1 كندير break even، une fois price كيوصل لي TP 2 كنحط stop loss ديالي TP 1. وكذلك هو مثال وصل TP 3، TP 5، TP 6، وانا غادي تابعو ديما كنبقى تابعو بداكشي اللي مريسكي. وصل لي TP 2 درت break even في TP 1، رجع لي TP 1 خرجت ب1%. هادشي اللي كان عندنا يوم الثلاثاء. اما بالنسبة ليوم الاربعاء خسرنا trade ب GBPUSD، ريسكيت فيها 1%، كان ال RR ديالي هو 1 to 1 to 2. عفوا، ماشي هي هادي، trade ديال GBPUSD الشبيبة اللي هي هادي. la tendance ديال ال market كان downtrend، بغات كنوصل ليه واحد ال order block اللي هو قاصح و solide، sweep لي liquidité اللي تحت. كان داك ال order block عطاني واحد ال confirmation ب les bougies، دخلت معاه، دار ال market داكشي اللي بغا يدير، خسرت. that's it. ال win ال méthode ديالي عندها واحد ال data اللي كنجي في واحد المرحلة كنخسر وفي واحد المرحلة كنربح. هذا هو التداول، هذا هو ال trading، ضروري ما غتخسر، وخسارة part من هاد ال game او من هاد ال business. ولا شفتو غير les statistiques اللي درنا في الشهر اللي فات، الشهر اللي فات درنا، je pense لي هو اكتوبر، درنا 11.5%، ال win rate كان عندنا 43%، ودرنا 11.5% ديال ال profit. بالنسبة يوم الخميس كان عندنا best day، نهار زوين هو يوم الخميس. خدينا جوج les trades. ال trade الاولى كانت عندنا في GBPUSD sell، ريسكيت 1% ديالها اللي هي ال trade هادي 1 to 2. وصل ال order block، مقدرش كاسي ليا هاد ال order block ديالي، عطاني confirmation ب les bougies، كانت ديما متبع على tendance ال market، مشافش وراه، دار هبطة وحدة، مشى ليا ال target ديالي، ربحنا 2%. اما بالنسبة لل trade الثانية كانت عندنا في الدون جونز اللي هي داكشي اللي ريسكيت فيها 1%، RR ديالي كان 1 to 3 ونص، يعني 3.5% اللي كنت ندير صحيح على حساب ال order block ديالي. كما كتشوفو ال trade تقرب لي stop loss ديالي، مبقى ليه والو. كان مع ال open ديال نيويورك، كان مسيبلي ان الدون جونز غيكون في ال buy، حيت la tendance ديالو، عفوا، la tendance ديالو كانت حتى هي في ال buy، يعني كانت la tendance ديال bullish. طاني ال target ديالي vite fait، ولينا يعني يوم الخميس خرجنا ب5.5%. اما بالنسبة يوم الجمعة اللي هو اليوم، كنا درنا trade وحدة في ال oil، خرجنا break even. اللي هي ال trade ديال الشبيبه. دخلت sell في ال oil، عطاني confirmation ب les bougies. كما ديما متبع la tendance ديال ال market، كيوصل لي واحد ال order block، كيعطيني confirmation ب les bougies، كندخل مع ال market. ديما ال target ديالك تكون liquidité l'Asie او شي سيولة واحدة اخرى. كندير 1.3.5، رجع قاس لي TP 1، درت break even، رجع قاس لي point d'entrée، خرجني break even ديالي ومشى لل TP 2. ديك الساعة بقى لي والو قيس TP 2، من بعد بدا كيرانجي. هادشي اللي كاين شبيبة في هاد la vidéo. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. اول حاجه، يعني راه كاع هاد les lives، عفوا، كاع هاد les trades اللي كتشوفوا راه خديتهم live ما عندكم من بداية هاد الشهر هذا، يعني من بداية من شهر، من الاخر ديال الشهر، من بداية شهر اكتوبر كاملة ال data خديتها live. دخلوا في chaîne يوتيوب، playlist ديال les lives كاملة، trade كناخد معاكم live، كلشي live، يعني ما يمكنش لك تكذب هادشي. كلشي كيتفيكا، Myfxbook كيتفيكا، كاع les plateformes كيتفيكاو، الدراري ديال ال IT راه عارفين هادشي. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ال win rate كان عندنا 80% هاد la semaine. كاين les semaines اللي غنطيحو في الخسارة، حاجة طبيعية. هاد السيمانة درنا 7.5%. نتمنى انكم تكونوا خديتو الرباح واستفدتو. ما تنساوش comment and like and ما تنساوش راه كنديرو يوميا، يعني كل يوم كنديرو فيه les lives في التوقيت ديال session لندن. Adiós amigo، adiós amiga.